بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيد الخلق أجمعين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني ويسعدني أن ألتقي معكم اليوم في الدرس الثالث من فنون ضوئية 3. وتكلمنا في المرات الماضية تكلمنا عن مثلث التعريض، وقلنا أنه يعتمد على 3 أشياء اللي هي حساسية ضوء ايسو، فتحة عدسة اربتشر، وسرعة غالق شتر سبيد. وتكلمنا في الدرس فنون ضوئية 2 عن فتحة العدسة، وذكرنا أهم فنيات فتحة العدسة وأهم الأساسيات اللي تقوم عليها فتحة العدسة واللي تعطينا لها فتحة العدسة. اليوم راح نتكلم عن سرعة الغالق أو الشتر. طيب، الشتر ينقسم إلى قسمين: شتر سريع وشتر بطيء. الشتر السريع أولا، مثلا لو جيت أنا حاليا الشتر اللي هو دائما يرمز له بالارقام هذه 1/8 1/6، ومن كاميرا الى كاميرا تختلف كيفيه التحكم. اهم حاجه انك تعرف كيف تتحكم في الشتر. طيب، 1/8 انا راح ارفع الى 1/1000، شتر سريع جدا. يعطيني الصوره، بس صوره شوي يعني مناسبه. طيب، لو خليتها 1/2000 وصورت مره اخرى الاقي ان الصوره مظلمه. اذا 1/2000 صوره مظلمه. طيب، 1/2000 صورة مظلمة، 1/1000 صورة شوي فيها إضاءة. لو جيت 1/500 وصورت ألاقي أن الصورة الإضاءة فيها زادت أكثر من السابق. لو جيت ونزلت إلى 1/250 وصورت ألاقي أن الصورة الإضاءة فيها صارت أكثر وأكثر. إذا سرعة الغالق تتحكم في كمية الضوء أيضا اللي تدخل إلى الكاميرا. في نقطة أخرى مهمة جدا، اللي هو أن الكاميرا أن الغالق له سرعتين: سرعة بطيئة وسرعة عالية، أو الغالق يكون غالق بطيء وغالق سريع، سلو شتر وسبيد شتر. سبيد شتر بنصور صورتين. سبيد شتر بنخليه على 350 وبنصور، وراح نشوف الصورة معاكم. هذه الصورة بسبيد شتر. أتمنى من الكل أن يركز. هذا هو سبيد شتر اللي هو 1/350. سبيد شتر جمد عندي الحركة. طيب، لما أي أخلي سلو شتر، اللي هو سلو شتر دائما الأرقام البسيطة، خلينا نقول 1/10 أو 1/6 وأصور، راح ألاقي أن أعطاني الصورة بحركة. شفتوا الفرق؟ الفرق دائما أن هني جمد الحركة، وهني جمد، هني عطاني سلو شتر، هني 1/6، هني 1/350. إذن الغالق السريع هذا هو الغالق السريع. كلما رفعنا الأرقام كلما كانت سرعة الغالق عالية، كلما كانت سرعة الغالق كبيرة كل ما كانت الإضاءة أقل، وكل ما كانت الصورة مجمدة بشكل أكبر. كل ما كانت سرعة الغالق أقل كل ما كانت نسبة الإضاءة أكثر، وكل ما كان التجميد أقل. إذن عشان نصور سلو شتر السيارات كإضاءة السيارات في الشوارع، وهذه كثير من الناس تسأل عنها، البحر كدخان، الشلالات كأنها منسابة، هذه كلها نصورها بالطريقة هذه اللي هو الغالق البطيء. لو قلنا 0/3 وصورنا نلقى أنه أعطاني الحركة بشكل أكثر. ولو أني أنا حبيت أزيد الإضاءة أكثر وأكثر، لو كانت كمية الإضاءة مش كافية أبطئ الشتر. حاليا نلاحظ أنه 6 وبجنبه نقطتين، فوق نقطتين، هذه معناها تعريض طويل، أي أني أخلي الشتر مفتوح لمدة معينة من الزمن اللي هي مدة 6 ثواني. حاليا 8 ثواني، 6 ثواني، أخليها لمدة 6 ثواني وأصور. راح ألاحظ بعد ما أصور أنه كمية الضوء اللي راح تدخل إلى الكاميرا بشكل أكبر. راح ألاحظ أن
التعريض الطويل يعطيني نموذج رائع من الصور. طيب هذه، وألاحظ أن الإضاءة أيضا كذلك زادت عن الأول. تشوفون هني الحركة هذه هي حركة الضوء. إذن لتصوير حركة الضوء وللتحكم بالتجميد كله عن طريق الشتر. أتمنى أن الكل يركز معي. سرعة الغالق السريع هو 1/20، 1/30 وما فوق. طبعا تتجه، كل ما رفعنا هذه الأرقام كل ما سرعنا الغالق، كل ما سرعنا الغالق كل ما استطعنا من تجميد الحركة بشكل أكبر. كلما بطأنا الغالق أي نزلنا إلى الأرقام تحت 100 أو تحت 150، كل ما نزلنا كل ما كانت لدينا صورة مهتزة بشكل أكبر. الآن نلاحظ أنه في حركة بسيطة لأن نزلنا. تلاحظون حركة بسيطة. ليش؟ لأن صورنا بسرعة كم؟ لأن صورنا بسرعة 1/45. طيب لو جيت ونزلت مثلا إلى 15 وصورت، ألاقي أيضا أني بطأت وعندي ظهر نصف إضاءة. أتمنى أن الدرس يكون سهل ووصل إلى الجميع، وألتقيكم إن شاء الله تعالى في الدرس القادم مع تصوير القطرات بجميع الطرق وبكل الطرق، وراح يكون أكثر عن درس، وراح إن شاء الله تعالى نبين في بعض الأشياء كيفية تحديد الفوكس، كيفية انتظار القطرة، كيفية إيجاد إضاءة معينة، لأنه مش الكل عنده فلاشات احترافية. كل هذا في الدرس القادم، فانتظرونا مع فريق عدسة الإمارات. لكم الود والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.